ما عليك، بس ممكن انتي تسامحي حالك. لا تعصبي من حالك لأنك وثقتي فيني، ما تعصبي لأنه ما عم تقدري تعزفي مثل ما بدك. انتي عندك حلم كبير اختي يامور. اتركي شغلك بال reception، اتركيني أنا كمان. أنا قلت لك اختي رح حبك على طول، بس انتي حبي حالك لو سمحتي. أمي. فصعونتي. قلتي لي فصعونتي؟ ايه يا أميرتي. رجعت أميرتك كمان؟ ايه انتي على طول أميرتي، بس أنا ما كنت شايفة منيح. أنا بوعدك يا ماما رح نلاقي تكلفة العملية. بعرف يا روحي، بعرف. بتعرفيني تأثرت كتير. تتذكري شو قلتي هديك المرة؟ كل شي ممكن بهي الحياة.